موضوع صراحة كيهم شريحة كبيرة من المجتمع ديالنا. بزاف ديال الناس كيعانيو من هذا الخلل في نبضات القلب ديالهم. كاين واحد الاضطراب، كاين واحد الخلل. نبغيو نعرفوا انه كاينين مجموعة من العلاجات اليوم اللي هي جديدة ومتاحة انها تحل مجموعة من المشاكل عند هاد الناس هادو بلا ما يتطلب العلاج ديالهم واحد الوقت اللي هو طويل، ومجموعة من المسائل اللي كانت كدير قبل. اليوم غادي نبغيو نتعرفوا على هاد العلاجات كلها دكتور معك، ولكن قبل نبغيو نعطيو واحد التعريف على شنو هو المسار العادي ديال نبضات القلب ديالنا، اولا اشنا هي هاد نبضات القلب ديالنا، كيفاش خصها تكون نورمالمون. الوغ مروان كي قلتي اضطرابات نبض القلب هي واحد المشكل اللي شائع. كان بزاف الناس كيتشكاو كيحسوا بالقلب ديالهم كيضرب يا اما سريع يا اما كيحسوا بشي دقه اللي هي ماشي نورمال. ماشي في كاع الحالات كتشكل اضطراب. الوغ خصنا نعرفوا بلي نبضات القلب ان القلب كيخدم بالكهرباء. يعني عندنا واحد لو سيركوي كهربائي طبيعي في القلب اللي خصها دوز منه النبضه. الخلايا ديال القلب لي سيلول ميوكارديك كيكونوا عندهم واحد لو بوتونسيال انهم كيخلقوا نبضات القلب، ولكن في الامر العادي كاين واحد لو سيركوي، يعني كاين واحد الطريق في القلب اللي منه كيدوز الضوء الالكتريسيتي، اللي منه كيدوز الكهرباء، كيمشي من واحد لو نو اللي كيتسمى لو نو سينوزال لواحد لو نو واحد اخر لو نو اوريكولو فنتريكولير لواحد البلاصه اخرى اللي اسمها لو فيسو دو ايس، ومن بعد هذاك لو فيسو كيتقسم لواحد شعيرات صغيره ديال النير اللي كيوصلوا الكهرباء للقلب كامل. وهذا الشيء في كل نبضه كيدوز الكهرباء من هذا لو سيركوي هذا. دونك هذه بالنسبه للنبضات العاديه. ابخي النبضات العاديه كتقدر تكون في الرقم ديالها كتقدر تختلف. يعني كنقدروا نكونوا عندنا نبضات عاديه من 40 نبضه في الدقيقه الى 120 نبضه في الدقيقه، على حسب مثلا شي واحد اللي كيكون رياضي بزاف لي غران سبورتيف كنعرفوا بلي كيكون عندهم واحد لا فريكونس كاردياك اللي هي ضعيفه، يعني كيكون عندهم 40 45 حيت القلب ديالهم كيكون قوي والنبضه كتكون قويه واذا كتكون كافيه داك لو ريتم. الناس اخرين كيقدر يكون عندهم ان ريتم عادي في التخطيط القلب غيكونوا 90 او 100 في الدقيقه اللي هي حتى هي عاديه. دونك الواحد ماشي انه يشوف رقم وتحرك ذاك الرقم واحد 5 ولا 10 ديال النبضات اذا ماشي عادي، با دو تو. كلنا خلال 24 ساعه درنا واحد التسجيل غادي نلقاو بلي الرقم ديال النبضات كيختلف بوندون لا جورني، كيختلف على حساب واش مرتاحين ولا ناعسين، ولا في واحد الوقيته اللي اذا كنديروا مجهود او كاين قلق او كنفكروا. دونك ماشي المشكله في الرقم، المشكله في لا سيركولاسيون ديال الكهرباء واش دايزه من لا نورمال او لا. هنا فين كيطرا الخلل ديال النبضات، وكاين انواع عديده غادي نتحدثوا عليها. نعم هذه نقطه مهمه. نبغيو دكتور نشكروا نتكلموا على هذه الانواع نبضات القلب. كنعرفوا بلي هناك انواع كثيره، نبغيك تفسرهم لينا. تري بيان. دونك بالنسبه لزينب الاضطرابات نبضات القلب كاينين عديده، نبغي نقسمهم بعدا لواحد ثلاثه ديال ثلاثه الانواع كبيره. اولا عندنا اضطرابات نبضات القلب اللي كتكون عندها اسباب ثانويه. اذا اللي عندها اسباب ثانويه كتكون ما عندها لا علاقه مع القلب لا علاقه مع هذا لو سيركوي الكهربائي للقلب. غنتحدثوا عليها غابيدمون باسكو ماشي هذا هو الموضوع ديالنا المهم الان. ما كاين الناس اللي غيكون عندهم نبضات سريعه ولكن في واحد الشكل عادي، يعني الكهرباء كيمر من البلاصه اللي خصو يمر منها وكتكون ثانويه. نعطي مثال بسيط، الناس اللي عندهم فقر الدم، الناس اللي عندهم فقر الدم غيكونوا النبضات ديالهم سريعه حيت لو كور il va compenser، غادي يقاوم داك فقر الدم وغادي يضرب بسرعه. الناس اللي عندهم مشكل ديال الغده الدرقيه، الناس اللي عندهم خلل في البوتاسيوم ديالهم، الناس اللي عندهم خلل زعما عده اشياء اللي كنقدروا نلقاو في التحاليل او في الفحص. دونك هادو الاسباب الثانويه. كاين اسباب عضويه في القلب. دونك الناس اللي عندهم مرض القلب عضوي، يعني فاش غادي يديروا واحد الفحص والفحص بالصدى ديال القلب غادي نشوفوا بلي عندهم مشكل ديال الصمامه او لا مشكل في ضعف العضله ديال القلب او لا مشكل في الشرايين. هادو كيكونوا عندهم اضطرابات ديال النبضات اللي كتكون ثانويه لمشكل عضوي في القلب. واخيرا وهذا هو لو سوجي المهم اللي بغيت نتحدث عليه اليوم، كاين اضطرابات نبضات القلب من مشكل كهربائي. يعني الناس اللي عندهم ما عندهم حتى شي مشكل ثانوي، لا فقر الدم لا هذاك داروا تحاليل المسائل كامله ما كاين حتى مشكل، ما كاينش مشكل عضوي. يعني فحصنا القلب لا بيرسون جون، شي واحد اللي هو شاب وعنده القلب ديالو عادي عضويا ما كاين حتى شي مشكل في الصمامات، وكاين اضطراب ديال النبضات اللي كيكون كهربائي. الوغ هاد اضطرابات النبضات اللي كتكون من نوع كهربائي كيكون القلب سليم. يعني بزاف ديال الناس ديال الشباب اللي غادي يحسوا بالنبضات ديالهم ماشي عاديه ولا سريعه بزاف في بعض الاحيان، ماشي ديما، كيكون بعض الخطرات حتى كيشدوا اون كريز دو بالبيتاسيون اولا كيحسوا بالدقات ديالهم ما مقادينش. دونك غادي يمشيو فاش وقت يفحصوا ما بقاش عندهم داك الاعراض،
غادي يلقاو تخطيط عادي، القلب عادي، التلفازه الفحص بالصدى عادي، ما عندك حتى شي حاجه. اي دونك سا كري دي سوفرونس. يعني كاين الناس اللي كيكون هادشي غير علاقه مع ستريس، ما كاين بزاف الناس اللي عندهم اضطراب النبضات اللي هو كهربائي وما كيتمش التشخيص ديالو في ذاك الحين. اي سي دي جون اون جينيرال كي اون سوفر بزاف باسكو كتلقاه سي ان بو بارتو دون لو موند هادشي، كتلقاه دوز بزاف د المرات ودائما كنلقاو الفحص في ديك الوقيته انه عادي. كيقدر يدير ايضا واحد التخطيط ديال 24 ساعه، ولكن هو الاعراض كيجيو غير مره في الاسبوع ولا مره في الشهر. نعم. وكيكون عنده واحد التخطيط عادي. وكاين حتى بعض الشباب ولا هذاك اللي كيوصلوا لدي كونسلطاسيون دو بسيكياتري لانهم زعما راه عندهم مشكل ديال عصبي، انهم راه ما عندهم والو عضويا، انه مشكل عصبي. اما لا كيكون واحد اضطراب ديال النبضات في بعض الاحيان اللي كيكون يعني عضوي كهربائي، ماشي في المشكل في العضله، مشكل في لا سيركولاسيون الكهرباء ديال في القلب. واللي كيتعالج بطريقه سهله و تري بريسيز. دونك خاصنا نقدروا نديروا لو دياغنوستيك ونديروا العلاج عند الناس اللي عندهم هاد الاضطرابات. نعم. دونك الاضطرابات، اسمح لي نكمل. الاضطرابات الكهربائيه هذه في ديك الساعات فيها بزاف ديال الانواع. دونك كاين اللي كنسميو بلا فيبريلاسيون اتريال، كتكون اكثر عند الناس اللي هما كبار، وكتكون واحد الدقات اللي كتكون ايريغولير، يعني الدقات ما مقادينش، لا ريغولاريتي ديال الدقه ما كتبقاش. كاين لا تاكيكاردي اتريال، كاين لا ريونتري انترانودال، كاين بزاف ديال الانواع. كاين سكون ابل لو سيندروم دو وولف باركنسون وايت، كيكون واحد الشعيره، واحد لو بتي فيل ديال الكهرباء اللي هو زايد كوندكتور، كيكون زايد كيتزاد به الواحد، ونورمالمون كيمشي مع العمر وكيبقى وكيدوز الكهرباء من واحد البلاصه اللي هي ماشي نورمال. كاين البعض منهم اللي كتكون يعني سي دي بروبليم اللي هما بينا، يعني ما غاديش يديو للوفاه ديال الواحد ولا اون كريز كاردياك. كاين البعض منهم اللي بحال تاكي كاردي فونتريكولير بحال وولف مالان اللي كيقدروا يشكلوا مشكل خطير، واللي كيقدروا يديو للوفاه ديال الواحد في بعض الاحيان. بحال كنشوفوا مثلا دي غران سبورتيف اللي قلبهم سليم وكيقدروا يديروا مشكل اثناء الماتش ديال الكره مثلا ولا شي حاجه. شفنا بعض الحالات. نعم. وهنا دكتور بزاف ديال المشاهدين غادي يتسائلوا فاش كنتكلموا على خلل في نبضات اولا في اضطراب، واحد الاضطراب اللي كاين في نبضات القلب ديالنا، بزاف ديال الناس كيقولوا واش كاينه اسباب او عوامل خارجيه اللي كتخلي يولي عندنا هذا الخلل في القلب ديالنا؟ دونك الاسباب الثانويه ديال اضطرابات نبضات القلب كي تحدثنا عليها، فاش كيكون اضطراب كهربائي ديال نبضات القلب غالبا كيكون مشكل اللي كيكون خلق، يعني ماشي السبب اللي هو اسباب ثانويه كنحيدوها في التحاليل كي قلنا خلل في البوتاسيوم ولا خلل في الغده، هذيك اسباب ثانويه. فاش كيكون مشكل عضوي في لا سيركولاسيون ديال الكهرباء في القلب، يعني ماشي الواحد اللي هو كيتسبب في هذه القضيه، كيقدر يكونوا دي فاكتور ديكلونشون. يعني الواحد عنده المشكل ويفالو ديكلونشي الى نقص نعاس بزاف او لا كثر من القهوه او لا كثر من اتاي من لي زيكسيتون سا با سو ديكلونشي، ولكن يكون الخلل كاين. دونك انا بغيت فريمون ندير واحد لا ديفيرونس كبيره في الاضطرابات في الناس باش كيحسوا، باش ماشي عاوتاني كلشي يتخلع اللي كيحس بالدقه يقول راه عندي اضطراب عضوي. يعني بالنسبه للناس اللي كيحسوا بعض الخطرات بعض النبضات ديال القلب اللي ماشي عاديه فقط فاش كيكونوا تعبين، وفقط فاش كيكونوا تري ستريسي، وفاش كيكونوا ناقصين نعاس وشربوا 5 ولا 6 ديال القهاوي، غالبا سي سكوندير لهذاك المشكل. نعم. الوغ الاضطرابات اللي كتكون عضويه ديال نبضات القلب في غالب الاحيان كيكون الواحد ما عليه ما به، وواحد لا تاكيكاردي سو ديكلونش وكيبداو النبضات كيضربوا صراع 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 وما كيقدروش يتوقفوا، بعد الخطرات دقيقه، بعد الخطرات 5 دقائق، عند بعض الناس سوايع. وهذا كيشكل هانديكاب حتى بروفيسيونيل. الناس اللي كيحسوا بهذه القضيه 3 المرات ولا 4 المرات في الاسبوع كيشدوهم كريز ديال النبضات صعيبه بوندون 2 اور ولا 3 السوايع، وكتجيه معها الدوخه حيت كطيح شويه لا طونسيون، كيكونوا النبضات الصراع يقدروا يوصلوا 180 190 200، الوغ كو القلب ديالو سليم والفحص ديما كيكون عادي. دونك هذا كيشكل ان فري هانديكاب بالنسبه للخدمه الواحد، بالنسبه للحياه ديال الواحد. ايفيكتيفمون فاش كيكون العلاج هو بسيط وكنقدروا نديروه بواحد الطريقه اللي هي سيبلي، لا في دو لا بيرسون راه ال شونج. نعم. نقطه مهمه دكتور هي اللي غادي نطرقوا ليها مادام تكلمنا على العلاجات وتكلمنا على الاسباب، نبغيو ندوزوا للتعريف ديال العلاجات وكيفاش انتم كاخصائيين كتعاملوا مع العلاج في هذه الحاله. الوغ ايفيكتيفمون زينب في هذه الحالات لو فري تشالنج اولا هي يكون عندنا تشخيص لو دياغنوستيك،
حيت كي قلت لك كاين بعض الناس اللي يقدر يجيهم الخلل مره في 3 شهور ولا مره في شهرين. اي دونك باش نطيحوا على لو دياغنوستيك هنا كاين دي تكنيك جداد اللي كيعاونونا. حيت نقول لك شي واحد اللي غيجيه اضطراب ديال النبضه مره حتى في 15 يوم صعيب باش تشخصو، باسكو خاصك ان انغيسترمون، خاصك واحد التخطيط في ديك الوقيته اللي عنده المشكل ديال النبضه. دونك كيدار التشخيص، كيدار التخطيط ديال القلب، كنقدروا نديروا التخطيط ديال 24 ساعه. دونك هادو سي لي مويان كونفونسيونيل اللي معروفين وغالبا ما غاديش يعطيونا الجواب. دونك الا جانا الجواب بهاد لي مويان ساهلين راه سي ديجا بيان، عندنا التشخيص. الا ما كانش كاين دابا ديجا طرق جديده في التشخيص. في التشخيص كاين بحال دابا لو اولتير اللي كنديروا ديال 24 ساعه اللي كيراقب النبضات. كاين دي اولتير امبلانطابل اللي كنديروا سو لا بو مقابلين مع القلب وكيسجلوا النبضات. كيقدروا يسجلوا النبضات حتى 3 سنوات 4 سنوات 4 سنين هو كيسجل في النبضات. نهار كيكون المشكل كنمشيو كنقدروا نشوفوا داك التخطيط وكنعرفوا بالضبط شنو هو المشكل. سينون كاين سكون ابل ليكسبلوراسيون الكتروفيزيولوجيك. الوغ ليكسبلوراسيون الكتروفيزيولوجيك هي اللي كتقدر تعطينا تشخيص بالضبط. دونك شنو مثلا مروان عندك اضطراب ديال النبضات، غادي ما عمرك ما قدرتي تشخص فاش كيجيك داك كريز دو بالبيتاسيون اون فادير كال فا دوغي 10 دقائق او 12 دقيقه ولا 5 دقائق، عمرك ما وصلتي لشي كلينيك ولا شي مصحه باش تقدر دير تخطيط في ديك الوقيته. دونك سكون في بالقسطره اون بيك واحد لا فين في مورال في الفخذ و اون فا ستيمولي القلب، حتى ينتج داك الاضطراب ديال النبضات. فاش غادي ينتج غادي تحس انت بداك الاعراض اللي كتحس بهم، يا دي بالبيتاسيون او لا الدوخه. هادشي بيان سور دون اون ستركتور كي كونترولي، ما كيدارش هادشي في العياده، كيدار في مصحه ولا في مستشفى. وغيكون عندنا داك الاضطراب ديال النبضات غادي نقدروا نسجلوه وغادي نقدروا نشوفوا دي بوتونسيال الكتريك في القلب. يعني غادي نعبروا لو فولتاج au niveau des cellules cardiaques, au contact des cellules cardiaques. Et à partir de là غادي نقدروا نشخصوا منين بالضبط دايز داك المشكل الكهربائي ديال القلب. حيت كيكون في غالب الاحيان باش نبسطوا، حيت سي ان دومين ان بو سبيسيفيك، دونك سي ان بتي بو ديفيسيل باش نشرحوه بطريقه بسيطه. باش نبسطوا كيكون واحد لو كور سيركوي في لا سيركولاسيون ديال الكهرباء في القلب. يعني مثلا عوض ما يدوز من هذوك لي سيركوي عاديين اللي هضرنا عليهم ويدير واحد الدوره كبيره وترجع النبضه الاخرى بشويه، غيكون واحد مثلا في لو سيندروم دو وولف باركنسون وايت واحد الخويط زايد اللي كيدوز الكهرباء. اي ان مومون دوني سا سو ديكلونش كيبدا ان كور سيركوي. دونك النبضه عوض ما دير الدوره كامله غادي ديرها ان كور سيركوي رابيد. اي دونك او ليو ما يكون عندك النبضات ديالك 60 ولا 70 رابيدمون سا ديكلونش وغتولي في 190 ولا في 200 حتى كيتحبس داك لو. اي دونك اون فا ريبيري لو سيركوي فين هو. دونك هذا غادي يكون عندنا لو دياغنوستيك. وفي العلاج كيقدر يدار في نفس الوقت كدار واحد كنكويو، يعني سي باغ لا راديو فريكونس كتمشي لهذاك لو سيركوي اللي زايد اي اون فا ابليكي لا راديو فريكونس ديك الوقيته باش ما يقدرش يبقى يدوز الكهرباء في ديك البلاصه. ا بارتير دو لا لو بروبليم اي ريغلي غيري تيرميني. الوغ كو سو جونغ دو هذا المشكل ديال هاد اضطرابات النبضات ما كتستجبش ولا كتستجب قليل بزاف مع الادويه. عليها تخلقات هذه التقنيه الجديده باسكو الادويه سا نو مارش با ولا سا مارش تري بو دون لا ماجوريتي دي كا. دونك هادو هما الطرق ديال العلاجات الجديده. كاين ايضا بيان سور دي تكنيك جداد اون فونكسيون دو شاك تيب ديال النبضات، يعني الانواع اللي هضرنا عليها. كاين البعض اللي كنقدروا نديروا بهذه السهوله، كاين البعض اللي كيخصنا ان مابينغ تري ديمونسيونيل. دونك كيخص واحد لي دي سيستيم دي مويان كون مي باش كنديروا ان مابينغ للقلب. يعني غادي نشوفوه اون فا لو ريكونستروير ماشي عضويا ماشي بالاناتومي ديالو ولكن لي بوتونسيال ديال الكهرباء ديالو. وغادي يبان لنا بالضبط المشكل ديال الخلل منين كيدوز، فين كاين المشكل، où est-ce qu'on doit aller traiter précisément. Donc c'est au millimètre ou là au millimètre près qu'on va faire le traitement. Et la plupart des cas, c'est des traitements qui sont définitifs. Parce que كل المشكل الكهرباء دايز من واحد البلاصه اللي ما خصوش يدوز منها. Une fois que on bloque الكهرباء، donc هذاك الكي entre guillemets donc on cautérise يا اما par la radiofréquence يا اما donc بلا chaleur يا اما par la cryothérapie يا اما بالفroid. D'accord. Et on cautérise à ce moment-là. Et puis une fois que l'électricité ما كتبقاش كدوز من ديك البلاصه le problème est réglé. داكور. صراحه كنشوفوا كيفاش الحمد لله العلم تطور والطب تطور ولا كيعطينا مجموعه من الحلول، مجموعه من المشاكل اللي كانت شحال هذه كنظن كان كيف ما ذكرتي حتى الدواء ما كيديرش شي مفعول كبير وكيبقاو هاد الناس دائما عندهم هاد المشاكل. هنا دكتور غنمشي معك في الحاله ديال واحد الانسان اللي عنده هاد الاضطرابات واللي كيعاني منها من واحد المده معينه، كيجي عندكم واللي كنشوفوا انه اللي كنكتشفوا من حلقتنا اليوم انه حتى التشخيص
تطور. يعني كاين اليوم الات، كاين امكانيات اللي كتخليكم انكم تشخصوا الحاله، وكتهضر على لو مابينغ ديال القلب باغ اكزومبل اللي كامل، وكتعاودوا تشكلوه، كتعاودوا تشوفوا، كتحاولوا انكم تشوفوا فين كاين الخلل بالضبط. كنظن حتى هذا الشيء كله سهل العلاج اكثر. غير هو اللي غادي نقول اليوم شنو هو الوقت اللي خصو يجي عندكم فيه هذا المريض هذا اللي كيعاني من هذا الخلل في اضطرابات نبضات القلب ديالو، باش يقدر يكون واحد العلاج في واحد الوقت اللي هو مبكر وتقدروا توصلوا معاه لان ريزولتا. على طبيعه الحال كي قلتي نيت حتى التشخيص حتى هو تطور، وخص تعرفوا اللي هاد لا سبيسياليتي ديال لا ريتمولوجي وديال اضطرابات نبضات القلب الي ريلاتيفمون جون. يعني في اوروبا وفي امريكا عندها واحد 30 سنه، وحتى هي هذه 30 سنه ما كانش هاد لي مويان اللي مطورين دابا. دونك كانوا دي مويان كي سون بازيك. دونك لي مويان اللي عندنا دابا ils sont beaucoup plus évolués باش كنقدروا نديروا التشخيص وايضا لو تريتمون افيك سيكوريتي، باسكو كي دي راه كنديروا واحد لا راديو فريكونس في القلب، راه كاين توجور دي ريسك ايغالمون. دونك هذه بالنسبه للتشخيص. بالنسبه للناس فوقاش خاصهم يمشيو يشخصوا ويدوزوا نورمالمون كيشخصوا عند الطبيب العام ديالهم، او لا كيشخصوا عند طبيب القلب اللي هو معالج ديالهم، وهو على حساب باسكو كي قلنا هضرنا على الاسباب في الاول، كاين الاسباب عديده. غادي هو يفا اليميني الاسباب الثانويه، مشكل ديال الغده الدرقيه، مشكل ديال فقر الدم، مشكل ايتترا اللي هادو ما كيحتاجوش هاد العلاجات نهائيا، خصنا نعالجوا السبب. كيشخصوا واش كاين مشكل عضوي في القلب. اون فوا ما كاينش مشكل عضوي في القلب وما عندناش لو دياغنوستيك، ديك الساعات فين طبيب القلب او الطبيب العام يفا انفويي لو ريتمولوج. هاد لا سبيسياليتي ديال لا ريتمولوجي ماشي شائعه، يعني في المغرب راه بينا واحد 15 تقريبا في المغرب كامل. دونك يفا انفويي ادريسي لو ريتمولوج باش نديروا لو دياغنوستيك. كاين بعض الحالات اللي غادي يجيهم اضطراب مره في 6 شهور، اي دونك ما يمكنش يدار لو دياغنوستيك ولا التشخيص لي مويان العاديين هولتير على 24 ساعه الى غير ذلك. خصنا نحاولوا اون ديكلونش، يعني اون ديكلونش ديك النبضات، كنهيجوا ديك النبضات باش يبانوا لنا في هادشي في المصحه باش يدار. الوغ غير بالنسبه للناس واحد النقطه، بالنسبه للناس على حسب الاعراض ديالهم، جو فو انكور اون فوا انسيستي، ماشي اي واحد فاش كيستريسي ولا فاش كيتقلق كيحس بنبضه ولا جوج كيحس بقلبه شويه سريع يقول صافي عندي اضطراب النبضات. حاجه اخرى، كاين بزاف الناس كيقول لك انا فاش كنتكا بالليل وكنتكا على جنبي اليسار كنحس بقلبي كيضرب، اذا خلل. في غالب الاحيان ماشي خلل، سي لا بوين دو كور اللي عندنا هنا على اليسار. الا تكينا على اليسار عادي غنحسوا بها، الا حطيتي يدك ايضا هنايا غادي غتحس بالقلب ديالك. يعني دونك ما بغيناش ان الناس يوليو ستريسي بارابور سا. الحالات اللي فريمون كيكونوا هذا، والحالات ديال الشباب اللي عندهم قلب سليم واللي كيكون عندهم اضطراب، سا سو ديكلونش واحد لي بالبيتاسيون اللي هما كيجيو على فجأة وما كيكونش واحد عوال عليهم وكيبقاو لمده طويله. نعم، شكرا لك دكتور دريس بن شكر، الاخصائي امراض القلب والشرايين، دائما على تقاسمك معنا المعلومه والمشاهدين ديالنا. شكرا زينب، انا اللي كنشكرك. مرحبا. غادي تبقى